لما المخ الانسيابي بصير بلحظة مخ فاشل، وقتها تأكد رح تنتمي ضمن نص مجتمع سافل. هذا الكوكب رح ينتهي، رح ينتهي بناس ستوت، رح ننطرد من الدنيا مثل طرد جعفر توت. هذا الواقع الوحيد يلي مثبت لا تخاذل، رح تموت رح تندفن، هي حقيقة لا تجادل. رح تتعرض للسؤال وانت مانك بمجيب، رح تنسأل انك سوري واذا سوري للتعذيب. اوعى تغلط تحكي شامي حتى صوتك ما ينكشف، ما بتقول انك سوري لانه رح تنخطف. اوعى تخطي برا البيت عالسمان بدك فيزا، صرنا مثل الى الحزن مثل لوحة موناليزا. رح تضل تسرق شغلهم ما بيصدقوا لو بتقدم سوري شكلك مو عاجبني. شو بك عم تعين؟ بدنا نحمي حالنا من العرب، حتى بدنا حارس. الله يلعن هي الوحدة يلي انحكت بالمدارس. ما حبيت هي الناس فحطيت حالي بعزلة، اذا البذرة من الاساس يعني ما في ولا خصلة. اذا الواحد عم تشوفه عم يلبس كذا الباس، ما عم اغلط يلي حب بس مانو مثل الباس. بالمختصر الوحيد نحن شعب انضرب إله باز، علقنا على الأوسخة مثل سكوت بالكتراز. غلط ضبط الكون كل الناس عم تتلائم، غيرنا الإعدادات مثل آلة فيلم آدم. على الفاضي عم تنطل إذا سوري للتعذيب. صوت مجتمع سافل، ما حبيت ما حبيت. بيتفلسف بيحكي حتى وصل للدين، سامع صوت ما راجل يلا ليك فلسطين. هو ضعيف بس بالسين عاللحن صوته تخين، بيقعد بيعلق فاكر انه بنيامين. شكلك ناسي اني سوري يعني sorry ما رح لين. صح طلعنا سافرنا بس بالوطن نحن خلقنا، اسسنا معروف البذرة في نزرانا. نحن بذرة من الشام مانا بذرة هيروئين. تركبنا تفككنا صرت حس حالنا ليجو، احجار شطرنج ضحايا سايكس بيكو. وقعنا بس وقفنا، نزلنا حتى طلعنا، تفككنا عالواقع وتجمعنا نحن بيجو. هذا الواقع هذا الماضي، طيب انت ليه تنزعج اذا هذا مجتمعنا؟ طبعا الفاضي عم تنطج، عم احكي بشكل عام والواقع ما عم خبي. اذا الشكل العام غلط طيب انا وين ذنبي؟ لا تلوم على المعاني لا تلوم على الاغاني، يعني sorry شوي حابس فينك ما تعاني. اذا بدك مشاكل علي تنحفاتي، ما هو العمر مرة يعني فين الجسد فاني. لا تتحدى غزلت ميت اسف عالتعبير، maybe try to be ويليام شكسبير. شكل القصة مو رماني يا مرحوم البي، اغرب كذبة بحياتي هي كلمة يا خي.